السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ متابعين قناة أمون تيفي. اليوم ان شاء الله نصاوب معكم زعلوك، تابعوا معنا ان شاء الله للنهاية. عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اليوم ان شاء الله نديرو زعلوك في فران ديال العواد. شي كيجي احسن الطريقه، كتشويو بحال هكا وكديروا، ماشي بحال اللي كديروه direct. شتي على الطريقه؟ ها شتي، ها هي غادي عندك سخون. شتي، ها هو، شتي اخوتي، كاين الصهد بهاد الطريقه. شتي على العافيه، شتي العافية كي داير. خاصنا نبقاو نقلبوه، ما نديرو نقلبوه هكا نقلبوه، كيجي احسن هكا، احسن من البوطه. البوطه تتجيفو. شتي الطريقة كيفاش؟ ها شتي على الطريقه، ها شتي جي زوينة مازال. شتي هو دغيا تشوى بلا من البوطه تبقى تقجج فيه. ما شاء الله زوين، الله يقسم له زوين، واعر واعر. ديري الخرينات اللي ما سميتو ديريهم تما، عاودي ديريهم الطين. الشاي دارتو من بعد حيت السخونيه بزاف. اخوتي باقي تيتشوى، تيديروا كل مرة كتقلبوا باش ما يتحرقش، وكيتشوى بالماء وكيجي الطريقة كتجي احسن من ديك الطيبيه direct. بلا شويت غادي ديرها هنا في الطاوه باش يعرق، يجينا ساهل في التنقية. وان شاء الله نديرو نشاركو. ها هو الشوا باقي شي وحدين تما دغيا كتشوف، ما تيديش بزاف. شتي، وغادي نسدو عليه بهاد البواطه باش مني نديرو نقاو، وغادي نديرو نطيبو ان شاء الله، نديرو ليه الطريقة نطيبو ويجي جاهز ان شاء الله. وبقاو معانا. ها هو كيطيبو، تلقاو معكم ان شاء الله. هو وجد لينا بعد ما درنا فيه مطيشه حوك وبزار وكمون سكنجبير وبصله، بصله دايرة مشلضه. وهو دابا وجدنا ان شاء الله نديرو معاه شوية ديال زيت العود، ولكن راه جات ريحته واعر واعر بزاف. ايوا صحة الريحة. ها هو خوتي ديالنا زعلوك ديالنا هو وجد. صحة الراحة، الى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم.